يكون معاكم سيف محمد صابر في اخر اخبار نادي الزمالك ونادي الاهلي. قبل ما نبدا الفيديو نخش على اخبار النهار. دوس لايك ودوس على الاشتراك لو الفيديو عجبك، وفرع الجرس التنبيهات تشوف لو كل جديد من اخبار نادي الزمالك والاهلي الحصريه. ونبدا الفيديو. نخش على الفيديو عشان في اخبار قويه. ليه؟ عشان النادي الاهلي اتعاقد مع لاعب اقل حاجه تقول عليه مواصفاته اوروبيه. كمل الاخر عشان تعرف اللي بيحصل. نبدا كده بخبر حلو من محمد صلاح. محمد صلاح نزل بوست على الفيسبوك قال: انا عارف انكم لسه زعلانين، بس الوعد مني انا اني هعمل كل اللي في قدرتي عشان اضمن ان دي تكون بدايه جديده للكوره المصريه على الساحه الدوليه. التأهل لكاس العالم مش هيكون كفايه، ومش هيكون كمان مش هيكون كفايه، وفي تستاهل ثقتكم. هو قصده يعني اللي هو فاهم انت اللي هو رجع الامل، يعني امله رجع في المنتخب تاني، اللي هو ملاك كابتن حسام ادي قدام الارجنتين وبلجيكا ونيوزيلندا وايران واستراليا. فهو فاهم انت، لا محمد صلاح المنتخب بيرجع واحده واحده، لا بقى بدأ يرجع. فان شاء الله في كاس افريقيه انا متوقع بالنسبه لي كاس افريقيه ان مصر تاخد البطوله دي، تاخدها. تيجي المغرب ولا السنغال ولا الكاميرون. انت عملت مستوى ده من بطل العالم اللي هو ارجنتين، العالم اللي هو ارجنتين. يعني مفيش حد يعني في البطوله كلها محدش عمله غير ايه كونغو الديمقراطيه، فرق افريقيا زينا. فربنا يوفقنا كلنا في افريقيا ان شاء الله الجايه، اللي هتكون في كينيا وتنزانيا واوغندا. تنزانيا تمشي، اوغندا كينيا لا، مش بتتغيروا. تكون اصلا بطوله في افريقيا. بس الخبر ده في الاخر. خش معايا الفيديو على الاخر عشان عارف اخش بس. الخبر اللي بعد كده: غادر غندور اعلن 3 انديه من مصر والمغرب وفي الجزائر وجنوب افريقيا وتونس في دوري ابطال افريقيا في الكونفدراليه، وكده الزمالك وبيراميدز والاهلي في دوري ابطال افريقيا، وزد وسيراميكا والمصري في الكونفدراليه. النادي الاهلي طلب من الحكايه كلها ان النادي الاهلي طلب من الكاف واتحاد الكره المصري. يعني طالب من اتحاد الكوره المصري اللي هو يطلب من الكاف اللي هو يزود عدد الانديه. والكاف طبعا هيوافق ليه؟ عشان النادي الاهلي هو يعتبر هو اللي بيسوق البطوله والرعاه. شوف النادي الاهلي وصل لغايه ايه عشان بيوصل كاس الانتر كونتيننتال، ويوصل كاس العالم للانديه. بس وصل ايه؟ لان هو اصلا يعتبر هو اللي بيسوق البطوله والرعاه الكبار. يعتبر النادي الاهلي هو اللي بيسوق البطوله والرعاه الكبار. فهو النادي الاهلي طلب من اتحاد الكوره المصري، اطلب من اتحاد الكوره المصري عشان يطلب من الكاف لو يزود فرق، وبالفعل بنسبه مثلا لو هتخطر 50% 60%. انت ان شاء الله اتحاد الكاف يوافق، يبقى الاهلي الزمالك بيراميدز، وعندك زد سيراميكا ومصري. انا بالنسبه لي انت التلات فرق ده ياخدوها في افريقيا: الاهلي الزمالك بيراميدز يا سيراميكا، والمصري وزد. الخمس فرق جايين صفقات قوية. الزمالك المفروض قيده مش عارف هيتفتح ولا يخش افريقيا ولا مش هيلعب اصلا، الله اعلم. خبر اللي بعد كده: الجدريتس البلغاري يتفاوض لضم حسام عبد المجيد مدافع الزمالك مقابل 1.5 مليون دولار. لا ده في شروط كمان، اللي هو اللي هيحترف في اوروبا ده هياخدوا يعني احنا هناخد مبلغ معين، يعني لا يقل عن 500. لا في تفاصيل قويه جدا. يعني بالنسبه له لو راح تاخد مبلغ برضو من وراه حتى لو مشى من النادي، ونسبه اعاده بيع بنسبه 15%. في حاجه كويسه جدا ليك اصلا. حط لايك لو لسه مش حاطط لايك. حط لايك والاشتراك والنبي، عشان بقى انت لسه جديد حط اشتراك عشان تبقى في قلبي، والله بحط اشتراك ده ولا ما يشوفولي. وانسخ الرابط وجرس التنبيه عشان كل جديد. ودوس لايك برضه اشتراك. الخبر اللي معانا دلوقتي، لا معلش حلقه قصيره شويه عشان الاخبار المهمه مش كتير قوي. القاهرة 24: عبد الله جلال رئيس نادي الدوك العراقي يعلن انتقال بيتر كيكس كيس بيتر، اسمه بيتر، الى النادي الاهلي. مفاوضات بين الاهلي واللاعب انتهت بنجاح بعد الاتفاق على جميع بنود الصفقه، ووافقنا على الانتقال ايمانا مننا باهميه منح كيكس فرصه الاحتراف. يعني الخلاف بيقول لك يعني ان هو فرصه الاحتراف، يعني ايه؟ يعني لو جاله عرض اوروبي هيودعه على طول مبلغ كويس. زي صعب عليه كده لما جه من دوري الدنمارك الدرجه الثانيه وجه راح ب 10 مليون دولار ولا اكتر الدوري الامريكي للفريق الامريكي. تبقى ارقام اللاعب دوت قبل ما اقرا ارقامه، ودوس على اللايك والاشتراك ويلا بينا. ارقام اللاعب دوت في 30 مباراه الموسم اللي فات اللي هو اللي خلص دوت سجل 19 هدف وصنع 4. واللاعب ده يا جدعان شفت فيديوهاته واسيستاته. اللاعب دوت بيلعب تمام جناح شمال بيوتم من جوه، اللي هو بيلعب رجله اليمين.
اللاعب ده يا جدعان اقل وصف عليه اللي هو بطولة اوروبي. ده اقل وصف عليه. ده احنا اخوان بيتزرع عندنا اما يعمل كده هو بس كده هو بس خلاص احنا قلنا ده على اللعيب الجامد ده. بقى لعيب اللي هو الاوروبي. اه الدوري العراقي لا يقارن مع كل احترامي يعني، لا يقارن بالدوري المصري. الدوري المصري احسن تنظيم، احسن ملاعب، احسن كدوله، احسن كامان. الدوري العراقي يعتبر محترم من امريكا لغايه دلوقتي ب 2005. وفي يعني مفيش نسبة أمان. أنت عندك أمان، يعني اللاعب ده ممكن عادي يتأثر. أنت عندك مدافعينك في السياق البدني، أنت عندك مدافعين أقوى مدافعين يعتبر في الدول العربية كلها كبدني. ده محمد عبد المنعم ده طبعا احترم. عندك ده لوحده الونش طبعا، وحسام عبد المجيد و حسام عبد المجيد. وعندك باك الشمال لا بدنيا أقوياء. وأحمد سامي لا بدنيا، وأسامة جلال بدنيا أقوياء. فاللاعب ده يستحمل. معرفش هم مدربين، هو يعتبر أقوى مدرب هناك مين؟ مؤمن سليمان. ده اقوى مدرب، اقوى مدرب ماسك هناك دلوقتي هو مؤمن سليمان، ومصري كمان. يعني من غير ما تقول هو مصري. كده انتهى الفيديو معانا لغايه هنا. لو عجبك الفيديو حلقه قصيره شويه بس فيها اخبار حلوه. لو عجبك الفيديو دوس لايك، دوس اشتراك عشان اقول لك تاني اخبار حصريه ببلاش. دوس على جرس التنبيهات وانسى خراب وتشير الفيديو، تعرف تشيره. واستنوا الحلقه الجايه ان شاء الله بالليل. وسلام.